وادخل باقوى ما عندي على رجله كذا، واقفل على رجله وتقلب هو، واسمعه يا عيال صرخ صرخه ما عمري بحياتي سمعت الصرخه، لان اللي صرخ مو هو، اللي صرخ قلبه. انا من قوه الصرخه خفت. ايش فيه؟ عرفت اللي يعني اوكي خلاص بنطرد، بس ما شاء الله اوسكار تاخذ على الصرخه دي. نظرت كذا يا عيال، الا ماسك رجله وتتدودل. كسرت رجله يا عيال، يا اخوان كسرت رجله. تعرفون اللي ورب الكعبه ما هو قصدي اني اكسر رجله، انا قصدي اني اتدخل على رجله، اعركشه اعرقله. فهمت شلون؟ لانه خلاص تقدم قدامي بخطوه، ما يمديني امسكه. اللي امسكه مع فنيلته، ما يمديني الا ادف نفسي واقمص امسك رجله كذا برجلي، يعني اعركش له. ما قصدي اني اكسر رجله، والله العلي العظيم، والله يشهد علي ما قصدي. اقسم بالله انا شفت المنظر كذا قدامي يا اخوان. دمي احس انه من كثر ما قاعد يمشي براسي، احس ان راسي فار، اوجعني قلبي، بكيت داخليا، انقهرت، جيت امسكته، تكفى يا فلان، ما ادري وش اسوي، اشيله وهو يصرخ من الالم. اول مره يمر علي الموقف هذا. حتى اخوي ساري جاني ماسك راسه ويركض، حلو، ولا ودق الاسعاف ويجي الاسعاف ونطلع للمستشفى. والله يا اخوان قعدت في المستشفى يمكن 9 ساعات. عجزت يا ولد. جيت عند اخوانه قاعد اقول لهم يا انا اسف. اخوانه يا رجل عادي كوره وما ادري ايش، لان فعلا انا والله ما هو قصدي، كوره وعادي، والشكوى اهم شيء يا رجل. جت برجله ولا جت براسه ولا جت بدماغه ولا جت، ويحاولون هم يهدون فيني كاني انا اخوه مو هم اخوانه. لا ما خلص، وطلع من غرفه العمليات. جيته ودخلت عليه وقلت له انا اسف والله يا ابن الجواد، انا فعلا انا قصدي اني اعرق لك، فعلا قصدي اني اعرق لك، ما بيك تسجل هدف، بس ما هو قصدي اني اكسر رجلك كسر كذا. انا ابي اكسرك بس ما هو كسر فعليا، لا كسر اللي زي العرقله، لكن ما ابي اكسر رجلك كذا.